أنا الدكتورة أحلام صبيحات. بهذا الفيديو ارتأيت إني أشرح لكم الأعداد الرومانية. هاي الأعداد اللي فضل الغرب يستعملها لبين ما العالم الخوارزمي في القرن الثامن الميلادي القرن التاسع الميلادي، هي الفترة الزمنية اللي عاش فيها، اخترع فيها الأعداد العربية اللي قامت بناء على الزوايا. الأعداد هذه اللي مستعملة حاليا في المغرب العربي، لأنه نحن في المشرق العربي بنستعمل الأعداد الهندية. العالم العربي نفسه قبل ما الخوارزمي يخترع أعداده كانوا يستعملوا حساب الجمل اللي هي أبجد، هوز، حطي، كلمون، سعفص، قرشت، سخذ، ضاضغ. يعني أول حرف كان عندنا ألف وآخر حرف كان عندنا حرف الغين. هلا في لهم طريقة حساب معينة في حساب الجمل، مش مكانها لنشرحها هون. الغرب تقريبا كان يستعمل شيء شبيه بحساب الجمل اللي هي من خلال استعمال 7 حروف في اللغات اللاتينية. الرومان استعملوا فقط 7 حروف، ما استعملوا الأبجدية الرومانية كاملة اللي هن ال7 حروف اللي أنا وضعتهم على اللوح. إضافة لأنه كانوا يستعملوها بالحرف الكبير، لأنه قديما ما كانوا يعرفوا الحرف الصغير. الحرف الصغير ظهر لاحقا بعد هيك كنوع من أنواع الخطوط الغربية. هلا كل حرف يقابله عدد معين. الأعداد هذه إما بتكون مضاعفات الواحد قدامها صفر، صفرين، 3 أصفار، أو مضاعفات الخمسة قدامها صفر وصفرين. الإي هو دائما يعادل رقم 1. الفي يعادل 5. الإكيس يعادل 10 اللي هي 1 قدامها صفر. ال يعادل 50 اللي هي 5 قدامها صفر. الثي يعادل 100 اللي هي 1 وقدامها صفرين. الدي يعادل 500 اللي هي 5 وقدامها صفرين. واخر شي عندي الام اللي هي 1000 اللي هي 1 وقدامها 3 اصفار. اللي بيعرفوا لغات لاتينية فرنسي واسباني مثلا، الحرف الثي اللي هو السون بالفرنسي اللي هو 100، والثينتو بالاسباني كمان 100. بالفرنسي ايضا الالف هي ميل، وبالاسباني نفس الشيء ميل. اذا هدول ماخوذين عن اول حرف يستعمل عندي باللغة. المعلومة الثانية اللي بدي اياكم تنتبهوا لها انه هذه الشحطة اللي انا بحطها فوق الحرف هي هذه جمالية. يعني نحن لما بنكتب اي بنحط شحطة واحدة، مش لانه هي فرض انه لازم اكتبها بهاي الطريقة، لا، هي طريقة جمالية. يعني انا ممكن اكتبهم 3 اي منفصلات عن بعضهم البعض. كتابة الأعداد الرومانية بتعتمد على حسابات مبدئية بسيطة جدا، لكن بدها شوية تركيز وشوية تعويض عليها، وبعد هيك بتصيروا تقرأوها وتكتبوها بسهولة شديدة جدا. عندي مجموعة قواعد إذا تمكنتوا منها، إذا انتبهتوا لها، تقدروا تكتبوا وتقرأوا العدد الروماني بكل بساطة. خلينا نبدأ بهاي القواعد. القاعدة الأولى إنه العدد بقدر أكرره لغاية 3 مرات. إذا كان عندي رقم 1 هو إي، فرقم 2 هو إي، ورقم 3 اللي هو إي. إذا كان عندي 10 هو إكيس، فال20 هي إكيس، وال30 هي إكيس. ثي 100، ثي 200، وثي 300. ام اللي هي 1000، ام 2000، وام اللي هي 3000. لاحظوا انه انا ما استعملت الحروف الثانية في التكرار، يعني الفي ما استعملتها، والال ما استعملتها، والدي ما استعملتها. القاعدة الثانية إذا إجا عندي عدد صغير قبل عدد كبير بنقص، وإذا إجا عدد صغير بعد عدد كبير بزيد. خلينا نشوف كيف. يعني عندي رقم 5 اللي هو في، بحط قبله عدد صغير، العدد الصغير يمكن يجي قبله اللي هو الإي، فالفي إجا قبله الواحد، بصير عندي 5 ناقص 1 اللي هو رقم 4. نفسها الفي اللي صارت عندي 5 حسب قائمة الحروف الأساسية. الفي نفسها لو حطيت وراها حرف الإي بزيد، بصير عندي رقم 6. هلا قلت الإي ممكن تتكرر لغاية 3 مرات، يعني في وراها إي
وكمان اي بتصير عندي السبعة. الفي وراها اي 3 مرات بتوصل عندي رقم 8. طبعا الزيادة بقدر أكرر عليها لغاية 3 مرات، بس النقصان مش ممكن أبدا أنقص أكتر من مرة واحدة، أكتر من رقم واحد. فمشان هيك الخمسة نقص منها الواحد مرة واحدة. ما بقدر أقول إن الرقم 3 اللي هو 5 ناقص اي. هذا مش موجود باللغة اللاتينية أو الأعداد الرومانية، مش موجود نهائيا. وأوريدي نحن شرحنا قبل شوي إنه أصلا رقم 3 هو عبارة عن إي. إذا ما دام عندي موجود الحل مسبقا اللي هو تكرار حرف إي 3 مرات، ما بقدر أخترع أنا أسلوب جديد بالتنقيص. وتبعا لهذه القاعدة بقدر أنقص من 10 حرف الإي بصير عندي 9. بقدر أنقص من 50 عندي 10 بصير عندي 40، لأنه اللي هي 50 قبلها 10، إذا ناقص 10 بصير عندي 40. بقدر أنقص من 100 10 بصير عندي 90. بقدر أنقص من 1000 100 وبصير عندي 900، لأنه 1000 ناقص 100 بصير عندي 900. لاحظوا كمان ملاحظة تانية، إنه أنا نقصت الإي والإكيس والثي، بس ما بقدر أبدا أحط قبلها لا حرف الفي ولا حرف ال ولا حرف الدي. يعني الخمسة ومضاعفاتها ما بقدر أحطهم قبل العدد الكبير ونقصها، بس الواحد ومضاعفاتها بقدر أحطها قبل العدد الكبير وأنقصها. رجعت كتبت الأعداد الرئيسية. لاحظوا معي إنه الفي والإكيس بقدر أنقص منهم إي، ال والثي بقدر أنقص منهم إكيس، الدي والإم بقدر أنقص منهم ثي. إذا الثانية والثالثة بنقص منها إي، الرابعة والخامسة بنقص منها إكيس، السادسة والسابعة بنقص منها ثي. لكن ما بقدر أبدا مثلا ال أنقص منها إي، ما بصير عندي هذا الحكي. أو الدي أنقص منها إي، ما بصير. أو الإم أنقص منها 10. الترتيب اللي أنا وضعته على اللوح هو الترتيب الأصلي. بس دكتورة في عندي أنا أعداد رح أضطر إني أنقص منها واحد زي 49. ال 49 هي عبارة عن 40 و9. يعني نحن لازم ناخد العدد قبل ما ينضاف له التسعة، لازم اخد العدد العشري بعد هيك بضيف له التسعة. ايش هي ال40؟ ال40 هي عبارة عن 50 ناقص 10 اللي هي ال وقبلها اكيس. طب التسعة اللي هي عبارة عن 10 ناقص 1 اللي هي اكيس، بنقص منها 1. طب كيف بدي اكتب ال 49؟ بنحطهم جنب بعض بكل بساطة. يعني بصير عندي 49 هو عبارة عن اكيس ال اي اكيس. وما بصير ابدا اني انا اجي اختصرها اقول والله هي عبارة عن ال بنقص منها اي، لانه هاي القاعدة مش موجودة عندي اصلا بالاعداد الرومانية. ايضا من القواعد لازم نعرفها، اذا اجى عندي عدد صغير بين عددين 2 كبار يحسب مع العدد اللي وراه مش مع العدد يلي قبله. يعني اذا اجى عندي اكيس اي في، الاي اصغر من الاكيس والفي لا يحسب مع الاكيس. يعني ما بقول اكيس او اي معناها انه هذا 11، لا، هو يحسب مع اللي بعده اللي هو الفي ناقص 1 اللي هو 5 ناقص 1 4 مع ال10 بصير عندي 14. الاي اجت عندي بين عددين كبار، الاول هو 50، الاي تحسب مع اللي بعدها 10 ناقص 1 9، اذا عندي 59. عندي هون جزئين
الجزء الأول اللي هو حرف الث إجا عندي ما بين عددين كبار، اللي هو الأول 1000، هذا 1000، وهذا 100 إجا قبل 1000، يعني 1000 ناقص 100 اللي هو 900. هلا الجزء الثاني عندي اللي هو حرف الإي إجا عندي ما بين عددين كبار، هذا العدد الأول هو 10، والعددين الكبار اللي هو 10 ناقص 1 اللي هو 9. إذا عندي 1919. آخر شيء لازم أشرحه بالنسبة للأعداد الرومانية اللي هي شحطة نحن بنحطها فوق الحرف مشان نضربه ب1000، ويبدو إنه علماء الرياضيات أخذوا فكرة الشحطة هذه عن الرومان. الشحطة هذه إذا وضعت فوق أي حرف تاخذ الحرف هذا وبتضربه ب1000. يعني بدي أكتب 5000، الخمسة هي في، ما في عندي طريقة مشان أجي أقول 5000 أرتبها إنه إم ما بتزبط عندي. فأحسن طريقة وأسهل طريقة بحط الفي وبحط فوقيها شحطة، فهذه معناها إنه هي 5 ضرب 1000، 5000. لو قلنا 10 فوقيها شحطة اللي هي بيكون عندي 10000. إذا بدي أكتب الشحطة فوق أكتر من حرف، مثلا رقم 19 اللي هي إكيس، 10 و9، 9 اللي هي إكيس ناقص 1 اللي هي 19، بدي أحط عليها الشحطة كلها كاملة اللي هي 19 ضرب 1000، 19000. طب المليون اللي هي إمي وفوقيها شحطة بكل بساطة اللي هي 1000 ضرب 1000. خلينا ناخذ بعض الأعداد اللي راح نقرأها من الأعداد الحديثة للأعداد الرومانية. عندي 32 طبعا كالتالي، أنا بحسب 30 وبضيف لها 2. ال30 اللي هي عبارة عن إكيس إكيس إكيس، تكرار رقم 10 لغاية 3 مرات زي ما تعلمت بأول قاعدة. الاثنين اللي هي تكرار اللي هو الإي مرتين فبيطلع معي 32. 74 طبعا احنا ما في عنا رقم 70 جاهز، عنا إما 50 أو 100. طيب خلينا نفترض 100 بقدر أنقص منها بس 10، يعني بقدر أقول إنه 90 بس ما بقدر أنقص منها 20 مشان يصير 80، ولا بقدر أنقص منها 30 مشان يصير 70. إذا الحل الوحيد إني أنا آخذ 50 وأضيف لها 10 20 بصير عندي 70 اللي هي اللي هي 50 10 20 وبضيف لها الأربعة احنا قلنا عبارة عن 5 ناقص 1. 101 المية اللي هي ث، والواحد اللي هي إي بكل بساطة. يعني إذا كان الرقم كبير مش ضروري يكون كتابته طويلة، ممكن يكون الرقم أصغر وكتابته بتكون عندي أطول. 583 أول شي باخد 500، بعدين باخد 80، بعدين باخد 3. 500 اللي احنا أخدناها اللي هي الدي جاهزة موجودة عنا بالجدول الرئيسي للأعداد. 80 50 زائد 30 بقدر أكرر لغاية 3 مرات، وبعد هيك رقم 3 اللي هو إي إي إي. 2020 عندي أنا 1000 وبقدر أكرر لغاية 3 مرات، بس أنا محتاج أكرر هون مرتين، إمي وإمي اللي هي 1000 و1000 2000، و20 اللي هم 10 إكيس إكيس. 9318 ال9000 ما في عندي قلنا غير 1000 بس عندي 9 بضربها بال1000 صار عندي 9000. طبعا الشحطة حطيتها على كل التسعة، ما بصير احطها على جزء منها، لان اذا حطيتها بس على جزء معناه انه هذا هو الجزء اللي انا بضربه بال1000 وبصير عندي الحساب غلط. 300 عندي انا 100 وعندي 500،
ما بقدر انقص من 500 200، بس بقدر اكرر ال100 3 مرات. هو ثي صار عندي 300. 18 عندي 10 وعندي 8 اللي هي عبارة عن 5، وبضيف لها اي بيطلع معي 5 زائد 3 وحدات اللي هي 18. خلينا نقرأ هدول الأرقام. أول رقم عندي كبير اللي هو 50، اللي 50 60 70 71. الرقم الثاني أنا تعمدت أحط 10 وراها 100. إذا ما دام عندي الرقم الثاني هو أكبر من الرقم الأول، إذا الأول بنقصه من الثاني، يعني 100 ناقص 10 اللي هم 90. هلا عندي كمان 5 6 7 8 90 و8 اللي هم 98. عندي رقمين ثي 100 و100 يعني 200. 200 بعدين 10 20 30 230 وواحد 231. عندي ثي ورا الدي أكبر من الثي بعمل فيه زي الحالة الثانية، بنقص اللي هم 500 ناقص 100 يعني 400. بعدين عندي 50 و5 55 يعني 455. عندي الأم اللي هي 1000 2000 3000 3000 10 20 3020. بعد هيك اجى عندي رقم صغير بين رقمين كبار اللي هو الإي، إذا بنقصه من الرقم اللي وراه اللي هو 5 ناقص 1 بصير عندي 4. 1000 2000 3000 و10 20 3020 و4 3024. هذا الرقم أنا تعمدت أعمله كتير كبير، خلينا نركز مع بعض ونحن قاعدين عم نعمله. الأم اللي فوقيها شحطة بس على الأم، بس الشحطة جاي مش على أي حرف تاني، يعني عبارة عن 1000 ضرب 1000 اللي هو مليون. خليني أكتبها أول شي المليون هون، بعد هيك نبدأ نشطب شوي شوي بالأرقام. هلا مليون الدي اللي هي 500، هاي 500. بعدين عندي 100 200 300 500 و300 شو بصير عندي 800. إذا مليون و800 اللي هي 50 10 5 و10 60 و5 65 66 67. إذا هذه كلياتها عبارة عن 67. إذا الرقم اللي هو 1,867. 800 بتكون عندي هون وال67 راح تكون عندي هون. إذا الرقم النهائي عندي 1,867. بكون هيك انهيت شرح الأعداد الرومانية، طريقة كتابتها وطريقة قراءتها. حاولت إني أنا أبسطها قدر الإمكان، هي فعليا بسيطة بدها شوية تدريبات. إذا بتنزلوا تحت على الديسكريبشن على الوصف راح تلاقوا بعض الروابط اللي ممكن تساعدكم. من ضمن هاي الروابط عندنا مواقع جيمز فيها شوية ألعاب انتوا بتلعبوا فيها بتتحذروا فيها الأعداد الرومانية. شكرا كثير لكم، شكرا لمتابعتكم، وبشوفكم بفيديو قادم.